شو بقى شيشان الأردن. أول إشي شيشان، عندنا بالبلد من زمان. شيشان عبارة عن ناس جايين من دولة مسلمة، أجونا من جبال القفقاز في منطقة في روسيا. ناس كثير محترمين، تعاملت معهم من أنا صغير. كانوا معي من أيام المدرسة، يعني هذا الحكي تقريبا من 15 سنة، من صف خامس تقريبا، وأنا عندي أصحاب شيشان. أنا إحنا البعض زي الأخوة، تربينا مع بعض يعني فيك تحكي. تركزين كثير، شو لاحظت إنه متركزين منطقة سوالح والزرقاء والسخنة خصوصا. في كثير أصحاب زي ما حكيت تعرفت عليهم، كانوا دائما يوقفوا معي، محترمين صادقين. ما شاء الله عنهم، نشامة وطيبين ومحترمين وعكيف كيفك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا في الشباب. حقيقة أنا ساكن في منطقة صويلح من سنة 2002، فيعني جيراني أنا والشيشان من سنة 2002، فأكثر من 20 سنة صداقة وجيران إحنا وياهم، ما شاء الله عليهم، ناس رائعين، ناس فعلا لطيفين ودودين. لكن نوعا ما بنلاحظ إحنا كون مجتمعهم شوي مغلق على بعض، يعني فإذا ما كان الشخص علاقته قوية فيهم صعب ينخرط في هذا المجتمع. بتحسهم الصديق وقت الضيق زي ما بيقولوها، فهم اولاد حارتي، ومش بس اصدقاء هم ولا اصحاب، بس هم زي اخوان، فاحنا هون زي عيله واحده. طبعا الشيشان هون لبعض وللعرب، يعني مش انه يعني بس شيشان، بيهتموا فينا كثير يعني، وما شاء الله عنهم يعني محترمين، يعني كل اللي بعرفهم حتى يعني كويسين. كل حارة الشيشان، يعني أنا انولدت عند حارة الشيشان أصلا. طب شو من زمان، حتى سيدي كان عنده دكان هون، وكان أصحاب سيدي كلهم شيشان، الكبار بالعمر والقدام كلهم كانوا بيعرفوه. اول شيء والله زلام قد حالهم، إلنا تعايشنا مع بعض فتره زمنيه طويله، تعاملت مع اشخاص كثير كانوا زلام قد حالهم، وقفوا جنبنا واصحاب وقت المواقف يبينوا. كمان لاحظت انه بحبوا كمان الموضوع النوادي القتاليه، مصارعه، ملاكمه، بوكسينج، كيك بوكسينج، اي رياضه فيها فنون، فيها روح الرياضيه. لاحظت انهم ما شاء الله شاطرين فيها وبيساعدونا كاردنيين او كعرب. وكان بصراحه الروح المبارزه كانت كثير حلوه، خصوصا انا شخص رياضي. بصراحه كمان لاحظت من الشيشان انهم دائما بوقفوا مع الواحد. من الناس اللي أنا عاشرتهم، يعني دائما ما عمري حسيت موقف إنهم خانوني، أو كان موقف إنه سيء صار معي معهم أو عملنا مشكلة. وإذا كانوا مثلا لا سمح الله أنا وقعت بمشكلة، كان دائما بوقفوا معي. طب شو الاشي المختلف عن الشيشان اللي هون عن باقي الناس؟ المختلف عن الشيشان يعني يعني اللي ما بعرفهم بجهلهم صراحة. إذا تربيت معهم، إذا تربيت معهم برا ممكن يفكرون إنهم شايفين حالهم ولا إشي، لا بالعكس، يعني هون كلهم حبايب وإخوان وقراب عنك، يعني شو ما طلبت على السريع بيجون. هسا بالعادة الأسماء الشيشانية صعبة لأنه بلغتهم تيجي، بس بالعادة هم بحطوا اسم نوخشي اللي هو يعني الشيشاني. بس بالعادة في أكثر عائلة أنا صاحبتهم وعاشرت معهم اللي هم عائلة البينو. نعم، عندي مجموعة كبيرة من الأصدقاء الشيشان. شو بتعرف باللغة الشيشانية؟ التعريف، الترحيب، بقدر أبيع وأشتري، خصوصيا الشباب اللي بيجوا نقشي دا غسنة. فالأرقام من تساع لتساع إزر، ما شاء الله. يعني يعطيك ألف عافية. الله يعافيكم يا رب. مارشي اللوم السارقة. شو بتعرف عن شيشان الأردن؟ يعني من أول من ولدت هون بصويلح طبعا، عشت معهم، تربيت معهم، يعني من أول من ولدت لما كبرت، يعني دائما مع بعض بنروح وبنيجي مع بعض. كل أصحابي هون شيشان، يعني زقرتية طبعا أكيد. يعني شو بتعرف كلمات باللغة الشيشانية؟ كلمات في الشيشاني، أول إشي حموخو، ديكو، حموخو، هودي شو، هما، سولح، هجح، صون هدخوز، لا صون نختي دخوز. على الشيشان احلى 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 واطيب اشخاص سكننا معهم بسويلح منطقتنا.